أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنقول لك لو بتعاني من السعال قول له ستوب أوام. النهاردة معانا تو ستوب هو أحد الأدوية الجديدة والحديثة بنعرضها لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في برنامج أوروشيتا على طريقة من الحياد. ما بنعملش يعني دعاية للدواء، لكن بنقول ما بين دواء الاستخدام والأعراض الجانبية والتدخلات الدوائية. النهاردة معانا دواء تو ستوب دواء إشراب يمكن تناوله في حالة الإصابة بالسعال الشديد، حيث بيوجد به عناصر ذات فوائد عديدة يمكن من خلالها القضاء على الأضرار الناتجة عن نزلات البرد المؤدية إلى الكحة والسعال والتهاب الحنجرة، كمان الصداع. كان مشكلة السعال مشكلة كبيرة جدا. تابعونا بعد الفاصل مع تو ستوب رحلة علمية. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع تو ستوب بيكون له نتائج سريعة وفعالة في التخلص من السعال، وبيكون له بعض الأعراض اللي بتظهر لدى الشخص المصاب بالسعال، طبعا زي الصداع الشديد اللي بيتسبب طبعا في رأس نتيجة الصداع. النهارده تو ستوب بيخلصك من الصداع. كمان طبعا لو جينا نتكلم عن دواء استخدام، بيعالج تو ستوب حالات اعراض السعال لدى الاطفال والكبار، كمان هو مهدي فعال للسعال. الجرعه المسموح بها من دواء تو ستوب طبعا مهم جدا قاعدتنا على قناه شمس العالم الذهبيه، استشير الطبيب او الصيدلي قبل تناول الدواء. لكن الجرعه الموصى بها من هذا الدواء بتكون بمعدل 10 مللي جرام 3 مرات في اليوم او مرتين، تبع طبعا ارشاد الطبيب او الصيدلي. طب في اثار جانبيه؟ نقول لك في اثار جانبيه. طبعا من اثار الجانبيه لهذا الدواء ممكن يؤدي الى توسع حدقة العين، كمان ممكن يؤدي الى حدوث طبعا اضطرابات في النظر واضطرابات في الشخصيه وسرعه في ضربات القلب وانخفاض في ضغط الدم والام في المعده وغيرها من الالام. تابعونا بعد الفاصل. كمان من الأعراض الجانبية ممكن طفح جلدي أو وزن وعية وكمان تنفخ في العينين من الأعراض الجانبية. لكن موانع الاستعمال أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، تو ستوب طبعا مهم جدا استشارة الطبيب المعالج في حالة الحمل، يمنع فترة الرضاعة الطبيعية حيث بيكون له خطر على الجنين. كمان يجب الابتعاد عن القيادة عند تناول هذا الدواء حيث بيسبب النعاس. تو ستوب طبعا في حالتنا العلمية هو دواء، لكن ما بين الأعراض الجانبية ودواء الاستعمال والتدخلات الدوائية كنا في رحلة بنقول لك الدواء تو ستوب حتى لو كتب الدكتور تعرف ايه هي الأعراض الجانبية وامتى امتنع عنه لو عندي حساسية من مكوناته. كمان مهم جدا أعزائي مشاهدي كمان شمس العالم الذهبية أعرف كيف امتنع الدواء وكيف اتناول الدواء وكيف اتناول الجرعة. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية برنامج روشيتا الحياة أفضل. تابعونا باستمرار.